تبع علينا. الذين والله اللي بيقول، والله انتو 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 السبب، انتو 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 بتقولوا مسكين فوزو ابصر ايش. Oh my God, oh my God. شو بدك؟ Oh my God, it's boy every day easy. Oh my God. اذا هيك بتحكي عنا easy. Every day small, every day easy. I am shocking. Oh my God. Geldi. Geldi benim. Geldi benim easy kardeşim. How are you? Boy. Hadi Nidonov kalıfsan. Birini sevdim. Chat 10 dəfə ekran tıkla. 10 dəfə. 10 One dəfə round. ekran tıkla. One round. Qışqırma. One round. Qışqırma, okey. شو شكل الليلة؟ Okey, يلا okey. ونسينا نور شان يا بنت الحلال، نسينا نور شان. طلع كلياتنا تكبيس، والله كلياتنا تكبيس، اكلونا تكبيس الاجانب يا زلمه، والله هربدونا تهربد الاجانب، الاجانب هربدونا تهربد، هربدونا تهربد. هربدونا. اذا هاي الفايده بتقول عنا easy وماكلين زرديه منيح مبسوطين هربدونا انتو؟ قلبدونا سهلتونا. اهلا سهلا يا حبيبي، شكرا. Yes. You from تركيا؟ Azerbaijan. I am come Japan. Ha. Yeah. Come on, come on. Səni burada yaxşı qaqaşlar qarşılayar. Gəl, gəl, gəl. You تاخذيني مطعم نم نم وتشربيني سلاش وبوظه وكف احمر وحركات هيك. Boğazında qalar, zəhrimarın olar, zıkkımın kökü olar. Okey, okey. إيه ون كيف الله يعني. Əri, əri. Sənin canın yanmaz. وين هوكم ديس. Əri, canlı gələrsən, cansız qayıdarsan. Yaxşı Ha? mı mənim gözəl qardaşım? Cert? أربع انجليزي. Mazlum, mazlum çox sağ olun. طب يا اخوان، Bas, bas, bas. كيف 10 dəfə ekran كيف tıkla. شعره من هون هيك وشعره من ورا هيك تطويل، كيف عمليته؟ I don't Arabic, I don't. على اساس انا I don't English. No, I don't English. No, no, no. I don't What's speak. this? What's this level? What this score? No have Boş level. boş danışma ha. Deli çocuk! اكلتنا اكلتنا تكبيس، اكلونا تكبيس، اكلونا تكبيس، اكلونا تكبيس. Təkbis, təkbis, اكلونا تكبيس. təkbis. حيك فايز، حيك يا غالي، حيك. Chat hamı, hamı. لا لا شباب، انا ما بعرف انت شو بتكتبوا، لانه شكله شكل تطعيم هسه راح تبندوني. اللي بقول لي قول لها قول لها لا ما بحكي، ما بحكي. Selçuk, Selçuk çox Ma- sağ ol. What? Əhlən səhlən. اهلا وسهلا انت. You welcome. Welcome, welcome. What's your name, mother? My name is Nia. What's your name? ناصر. Thanks. Nasser? Nasser. Oh, Oh, oh. Nasser. How old are you? 20? 20, Me 25. 25? Yeah. Oh my God, you small. You small baby. Oh, 25. اي small ولك؟ Kül sənin təpənə. ولك اي small؟ Boş boş danışma. اي small؟ القبضة المتلهلبة، القبضة المتلهلبة. اي small؟ Chat keçdilər bizi. Leyla! Leyla, Leyla, Leyla! Leyla! Leyla sən nə yapırsan ay Leyla? انا ما خليت اسمي الا بعرفه. Chat 10 عليك dəfə عليك. ekran tıkla, 10 dəfə. مرحبا عمي. Hadi bu zəhrimar yenək nə olar? Bir oyun demişik. Leyla, Leyla, Leyla. Telefon şoka girdi Leyla. Ay Leyla bu nasıl bir giriş yapmak? Ay Leyla. علي روح باخذ. خلاص انت علي يا مازن. Oy. يا مازن. Leyla Məmmədova, Leyla Feyz. Məmmədova. Çox təşəkkür. بابا والله بيلعبوا طناخه، والله Ay بيلعبوا sən Allahına qurban. بيلعبوا طناخه. Sağ ol. Chat son 50 saniyə. Allah Hadi bizimlə yoxdur, oradan pusu gələ bilər. يا Oradan جاسكو. pusu gələ bilər. حياك يا مازن. Leyla, Leyla çox öpürəm. Çox sağ ol, təşəkkür edirəm. Yaman momentdə gəlmisən. Look the score! Look the score ولك! Oha keçdilər. Vallahi keçdilər. Vallahi Doğan, Doğan çox sağ ol. Bas, bas. Skor söyledin ya. Look score! راح يكملنا، راح يكملنا سكور نفس. حلو يا بيي. حتى وولف لما بده يعطوه قفاز ما بيعطوه قفاز، اعطوه الضباب السحري، اعطوه ضباب. يسعد دينك يا وولف يا زلمه، والله يسعد دينك يا صاحبي. مازن فايز قطر، الله يسعد دينكم. كم زياد يا اخوان، ما نضيف وولف والله يا زلمه، والله انه وافي وموقف معنا كثير. Nice. One حكم، one حكم. What? حكم، حكم، one حكم this تمزعيه. Öyle hokum mokum yoktu. I am go. You every day easy. Bye bye. No hokum. اسمع. بمسك حالي ما اتبند، يا رب يا رب ما اتبند يا رب. الله يسعد دينك يا رايا يا وولف، والله العظيم ما قصرت، بيض الله وجهك يا الغالي. التاريخ صاحي، التاريخ صاحي. وين نورشان؟ نورشان وين؟ تاريخ ذكرت. مرحبا يا السلطة. تمام. هلا هلا هلا. مرحبا يا تاج راسي. ايش بصير معك انت يا زلمه؟ سلطي انا ما يا انا يا انا انسان اعزك واحترمك. انت على راسي من فوق. فديتك، ابى جمهورك اضافات، بس ابى اضافات. مصلحه يعني. هل يضيفوني يا سلطي؟ احكام احكام جلد مجالد. شو المصلحه اللي على الصبح هاي؟ انت بتنفذ احكام يوم، احكام جالد جولده؟ اي ننفذ. اكل الحين. زينو خفي، زينو خفي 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 زينو، لا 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 لا، لا السلطي لا. عادي، خله معك في فريق عادي. خله اخوان معك في وينهم؟ فريق. الكل سكرت. مصلحة مصلحة. ما راح ارحمكم بالاحكام، وما راح وما راح اتهاون معكم. على صدام. يا زينو. ها. لا تقولي لي شيء، ما خليك معاه انت في فريق. ما انا وياه، لكن هالكلام ما تمشي عند سلطي. يبى الشهرة بعد. من قال يبي شهرة؟ يبى الشهرة هذا زعابي، يبى شهرك على سلطي. يلا تعال، انت حلم حياتك تلعب يا سلطي. سلطي من فانزاتي انزين. تعقب واذرف وجهك. لا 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 اخوي، انا ما ضد سلطي، غبي انا، مستحيل العب ضده. لا. حالكم جماعة. حياك الله. اصلا اللي لابسين ازرق المفروض يا بعض، لان انا ازرق لا وهو لا لابس لا, لا ازرق. اخوي، انا ما فريق. فارق، انا ما بلعب ضده. انا يلا مدخل شباب، عيال. عادي، اي حدا اي حدا أي انا ويا سلطي. وزي راسي يلا. سلطي. يلا اي تعال. شيء، يلا عادي اي شيء. يلا. يلا. تصميم على راسك يا زعابي اليوم. على الصدام. ما ما عندي مستوى، الزعابي. فضحتنا، ما عندي مستوى. لا لا، لابس فول نظارات مستوى. الدار. الزعابي اذا ما فتشت عندك كذي لا تسميني جراح اليوم. انتوا ذرنتكم اليوم. جماعة تكبيس تكبيس، لا تفضحوني عشان حبايبي. والله العظيم ما تروم. تكبيس لا وشير تحلف، لا تحلف. تكبيس. لا تحلف. اوزي وين أقسم فتح بالله ما بيت المقهى؟ هذا كله في المقهى، ترى سلطي ما عنده بيت. لا يا اخوي لا، يمكن طاش الزلمه، يمكن ماخذ استراحه من الشغل. كيف انت انت تابع اي وقت؟ هذا من الصبح لين بالليل بالمقهى، مطرود من البيت هذا. منو هذا؟ لابسين النظاره، لابسين النظاره. بيحكي عنك. هذا اللي يلبسون على البقر. هذا يحكي عني؟ نعم بيحكي عنك. ايه احكي على منو؟ انت اللي خصمت حالك عندنا. تمام، انا قبل كنت هذا اخليك التكبيس، تركض وراي التكبيس بشنطة خلاك واحدة. 3000 الحين سنتي شنطتين بالتكبيس. عقاب. شو بتسوي انت؟ ما عندي الحين، ما عندي والله ما عندي. اطلع اطلع. جماعة 30 وردة. ايه 30 وردة. باقة ورد. يا رجال خلاص شباب، بعد الجولة هاي بيقول لي فوت جولة بدك هذا بث سوالف، بث بث بث، يعني كيف بدي اقول لك، بث بث فضفضة. فضفض لي اخو، فضفض لي، قول لي شو مشكلتك، اقول لك شو مشكلتي. تمام، نكون حلوين، نكون حبابين، نكون هيك يعني. هذا بدق بهذا وهذا زعلان من هذا. ناس زعلانة، تعبان. طيب تعبان اخوي، شو متعبك؟ يعني من شو تعبان؟ تعبان مرض، تعبان نفسيا، تعبان يعني في اكثر من مرض يعني. فهمت علي شلون؟ في بس قول لي شو من شو تعبان؟ شو التعب؟ اشراف، اذا انك زلمه، اذا انك زلمه، اذا انك زلمه، افتح بث وتعال لي يا خويفه. ليش تهرب؟ ولك ليش تهرب؟ ولك ليش تهرب؟ والله يا اشرف، والله انا دائما بفوز عليك، حياتي ما هربت. لويش تهرب؟ لويش؟ اذا انك هذا تعال، تعال تعال اوريك، تعال. ورد عم يحكي، شو ورد عم يحكي؟ كم متى ببلش تحدي ميكس؟ اليوم اي ساعة؟ طيب طيب طيب، والله بقول لك اذا حلو حلو ماشي. والله انك خوaf يا اشرف. نص ساعة وبفتح، نص ساعة راح اسكر انا. يا زلمة افتح هسه يا اشرف، ما راح الحقك. انا ما راح الحقك، انا بس بفتح الصبح هيك نص ساعة ساعة وبسكر. بس لانه انا والله مقصر مع جماعتي، عمالي صاحي والله. اذا ما عاد صح خذ لك هذا شير لداعمينك زي ما بتشير لهم دائما، وتقول لهم والله مجلود، تعالوا افزعوا لي مشان الله، زي ما كنت تبعث امبارح، مشان الله افزعوا لي، افزعوا لي، افزعوا لي مشان الله. مالك ولك بتعيط، ما في حدا بيعيط من جولة يا اشرف، بتعيط بجولة ولك جولة. اخس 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 اخس. كبس كبس وراك، كبس اشرف، كبس كبس. الاكسبلور كله يحكي فيك، اذا شو بيحكي فيه يا زلمه؟ يا سمو والله الاكسبلور ما هو سائل عنك. كل اللي عندك ثلاثة بيصمموا وبحطوا لبعض إعادة نشر. أي اكسبلور يا زلمة، والله والله ما حدا، والله ما حدا داري عنك. اكسبلور. كبس اشرف، كبس اشرف، لا تخليني اخلي كل الدنيا تحكي عنك اليوم. مجهول ارحب يا حبيبي يا ناس، والله العظيم انا بتمنى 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 انك ايش يعني تمر بهاي الحالة، تمر مجهول، شكرا، تمر. يعني انا عارف انك انت متضايق هسه ومخنوق يعني مش عارف يا اخوان بعوي ولا بصفر ولا شو بيعمل. هو المهم انه بزقزق، انه بطلع له صوت. فاهمين كيف؟ فوز عليك سبلور صار اخ. متى؟ ايش؟ شو صار؟ دولتين ترى. لا لا جولة، خليها جولة، خليها جولة، خليها جولة. ما عندكم مستوى، عندكم مستوى بلعب جولة. اخوي عندنا مستوى يا ريال. اخوي عندنا مستوى، بس انتم يعني لعبكم اخر ثانية، شو بدك فيها آخر ثانية؟ ايوه ما نبغى خوافين. انا لو اطلق من البداية ما احتمال كبير تشرد السلطي. والله العظيم تعال لي راس لراس وهاي. خف على سلطي، خف. انا اقول لك نصيحة، يلا صير لي. وصدقني لو تفوز علينا نفتح البرنامج. فيكم بضيفكم اثنينكم، ها؟ تعال ضفتك انا. يلا ضفتك انا. بضيفكم يا السلطي ويا OHZ. ضفتك ضفتك. والنعم فيكم. يعني انا طلعت كل المشاهير يا زينو، شو استفدت انا؟ يلا خلهم على راحتهم، خلهم. ها؟ خلهم. اليوم ابى شيء، انا استانس بعد، انا ازيد عن المشاهير كلهم. اخوي انتوا اطلعوا، نحن ما نطلع. لا انا اعرف مستوى السلطين متى في الليل، الحين ما اعرف مستوى. لا والله سلطي. اخوي انا بكل وقت عندي مستوى عشان تكون بالصورة يعني. انا من جمهور السلطي، فانزات السلطي انا. في البرنامج ما في حد قال لي السلطي، انا عندي داعم، انا عندي داعم وانت تعرفه عدل. والنعم فيه، بس اخوي بنحب انك تطلع من اول، لا يكون score ك 300، ويا ريت تو داخل، تو داخل السلطي والله تو داخل. طيب هسه هو عندك صح؟ هسه هو موجود. تعال. يلا. انا جمهور من سلطي، fans سلطي. يلا انزل لهذا. سلطي ولا انزلوا جراح. الله يسعدك جراح، الله يسعدك. زينو روح اجلد انت بالتكبيس. ما عليك ما عليك. الو وينك؟ ايوه ولك انزل. يلا انزلوا يلا. يلا bye. دقيتي منو انت؟ هياطه من راويكم. الاصفر. ليش؟ الاصفر دقي لي انا بعد، ما دقيت لي في الاصفر. قاعدة معاك هني ادق لك ليش؟ يا زلمة انزل يا زلمة، بتدق له اصفر يا زلمة، يا زلمة بتدق له اصفر يا زلمة، يا زلمة بتدق لها اصفر وهي معنا يا زلمة، يا زلمة شو هذا؟ يا خليل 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 اهدى خليل خليل، والله حاطيجي يا جماعة. تمام يلا. يا غالي. حبيبي ما هو اسمع، بدك تطلعوا من البداية قول لي عشان نعرف نلعب معكم من الاخر. جماعة خلينا نضرب من البداية مو مشكلة. يعني حابب انه يكون عندك مستوى الصراحة، يعني لانك انت بتجحفل بس وهذا كبير انا ما بزبط يعني. يلا انزل. تعال. لان احنا ما اكتمل عندنا ال double السلطي. الجحفة لا بدون double. الجحفة لا تشطب. جماعة نضرب من البداية. تكبيس الرجال. تكبيس الرجال. خلاص يا خليل يا خليل ما توقف. شباب بس بس شباب، اذا هو فكر حاله هيك انه عنده مستوى فانت غلطان، غلطان اكبر الغلط، غلطان غلطان يا عم. خلاص يا زلمة، اقسم بالله قربت من البغبغاءات. انا اول مرة بشوف بغبغاء بصفر يا زلمة، يا زلمة عيطني حياتي يا رجل يا رجل يا رجل يا رجل. البغبغاء بيحكي بنط بيسوي، انت ما بتحكي ولا بتعمل اشي. ها قبل يا رجال، ها شوف ليش جحفل نزل قبل شوي، ليش جحفل نزل قبل شوي؟ خلاص ورد دخلنا هذا، خلنا نجلده. شو 5 قلوب، 5 قلوب، 5 قلوب. اوه كمل ال double شباب، كمل ال double شباب، double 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 double. حيك يا مجد. شباب السطيحة تجمعوا ضدي. وكمل ال double ولا ما كمل ال double؟ ضرب الميت حرام يا جماعة. ابو خالد ليش ما كملت ال double؟ الله يهديك ابو خالد. يعني نضرب ب score ما في. حبيبي ابو خالد. No need, no need. Double يا رجال، double. هم راح يجحفلوا على الحالتين، راح يجحفلوا. انا قلت له الجحفله تشطب من الاخر، الجحفله تشطب ومليون تشطب. بدون جحفله. ايش هو؟ بدون جحفله. قال يا عمري. طب اطلع يا اخي، اطلعوا مشان الله. وزي يسمعونك ويسمعوني، خلهم بيضربون على راحتهم. انا خاف يضربون ال score، تخاف تشرد. لا لا، روح، عقب ما العب أنا وياك ما مره بخاف، ثانيه. انا ما بخاف. انا اخاف على مشاعرك بعد، اول مره العب وياك. لا تخاف. يعني لو متعود العب وياك من قبل okay. خذ راحتك، بطنخ خذ من راحتك. البدايه. بس كذب يا زلمه، شبعتونا كذب. جماعه لا تلعبونها جحفل اخواني. اللي عنده قفاز ينزل قفاز. لا عندي ولا عند جدتي. منيح. عيان. السلطي التوباني يدعم عند لا والنعم في السلطية يا اخواني والنعم، بس انا حاب شوي ارفع ضغط لاني اول مره العب وياه، فحاب شوي ازيد عند الضغط. انت ما تطلب، انت تأمر امر. انت ما تطلب، انت تأمر امر. تعرف امر؟ تأمر امر. له يا الغالي، له يا الغالي، انت تأمر امر مهما كلف الامر، مهما كلف الامر. انت تطلب، انت تأمر امر، انت تأمر. مش عارف كيف بيكتب مقهى هيك، انا بستحي. نشوف يلا جحفل 10000 هي، فيش غيرها هاي معهم، جحفلوا فيهن. حياك محمد وف شيخ. السلطي انا عندي داعم بس يمكن ما يدعم ضدك، ما اعرف. يا شيخ انت تعرفه، تعرفه والله العظيم. مين هو؟ خالد، خالد. والنعم والله. والله يمكن ما يدعم خلاص ضدك، تمام، ما أعرف. عشان اول مره وعشان خالد مسامحينك. حبيبي. يلا تشرفنا فيك يا غالي. وانا اتشرف فيك يا الله يسعدك، مع السلامه. الله يسعدك، مع السلامه. دوف معك قفاز، اذا بتطلع برا البيت لا جايك على الدار. انت بتستحي من كل شيء يا صاحبي؟ مش بستحي من كل شيء يا زلمه، بس يعني انت قاعد بمقهى وكل الناس حواليك، تمام؟ كيف يعني لك يعني شباب شيروا وكبسوا، طب اجاك اسد شو؟ سؤال بس، اجاك اسد شو بدك تسوي بالحالة هاي؟ قول لي شو بدك تسوي يا حبيبي؟ يا سعد دير بالمقهى، بالمقهى؟ لا ولك لا لا. شو مالك؟ لا، خطأ، خطأ كبير جدا، خطأ كبير، خطأ كبير جدا جدا جدا. يلا اي حدا بروح يروح على مقهى يفتح بث، خطأ. تعال جرش والله، والله اسمع اقول لك الصراحة، نفسي هيك يعني جعبالي انه اجي على جرش، اروح على البطرة، القصص هاي يعني، فهمت كيف؟ يعني لازم، لازم والله لازم، لازم بدي اروح هيك مكان فاضي فاضي فاضي، لا نت ولا شيء ولا شيء ولا شيء، ولا ارموني بالصحراء، ارموني بالصحراء. انا يا اخوان اذا برتمي بالصحراء بعيش، انا اذا برتمي بالصحراء بعيش. قولوا لي كيف؟ محمدوف يسعد دينك، محمدوف، محمدوف مع قفاز، يعني بدك تداوم عندنا اليوم. صم مرحب الهيبة. كيف؟ كيف؟ قولوا لي كيف؟ أول شغلة بتخلي معك مي واكل. ثاني شغله، هذول اهم نقطتين لازم يكونن معك. بضلك تاكل وتشرب غاد وبتعيش، بتعيش زيك زي غيرك. لازم لازم، يا الله يا جماعة، يا الله. اشرب مي. يا الله، الله يا رب، يا رب هيك هيك اللحظة، اللحظة المناسبة. ما احنا اللحظة المناسبة لشو بس يا ناصر؟ مش عارف. هاني ارحب يا هاني، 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 صباح الخير يا هاني. امتى تحدي mix؟ اليوم تحدي mix. okay يا اخوان، والله بدي ارجع فلسطين، بس يعني هي تجيني الفرصة. دعبول داعم، داعم دعبول من زمان، داعم ابو داعم، داعم اخو. على اي ساعة؟ شو اي ساعة؟ تسافر لمصر؟ والله الواحد ما تسافر على العقبة، افضل اشي سافر على العقبة. mix اي ساعة يا شباب؟ السلام عليكم brother. عليكم السلام. اذلف. سلام. حبيب، me talk with my people. شو؟ شو بدك؟ شو بدك؟ me talk with my people. انا talk talk قل كلام متابعين. سلام. وعليكم. شو مالك؟ مدروخ. لا بكون محتزم. ارح ابراهيم، جماعة الاحتزام. نور الشام مش مبينة. يعني نور الشام طلبتني وسكرت. اوه من الطاقية؟ هاني يا هاني يا هاني، ارحب خلف. سكرت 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 سكرت. اشرف لسه ما فتحش. يا عمري يا خلف. صبح صبح يا عم، صباح وعسل. سكرت سكرت والله، والله طلعت من ذاك دورت عليها لقيتها ما لقيتهاش، لقيتها ما لقيتهاش. فاهم كيف؟ فما بعرف، يعني فتحت جولة وسكرت، حتى يمكن ما فتحت جولة. الله أكبر. بقاوي يرحب بقاوي يا زلمة. بقول لك مش عارف أي ساعة يا رجل، مش عارف أي ساعة ببلش تحدي mix، مش عارف، أنا مش عارف، أنا مش عارف. ما أنا بسأل فيكو أي ساعة يا شباب؟ 10 10. استنى، هي بعثوا. 10. 10. 10 يا عم.